يلا من هنا يلا. يلا من هنا. يلا اطلع. اطلع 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 من هنا. اطلع اطلع. اطلع لاطلع اخذك اجيبك عند بنوك. اطلعك عند بنوك تبعك يلا. يلا يلا يلا. يا معصب يا حمي. يا سوي يلا. يلا من هنا. يلا. يلا اطلع. اطلع اطلع اطلع. حاضر. ما انت. خلاص اطلع برا. اطلع اطلع برا. اطلع برا. ايدك اسمع انا احتراف عادي يلا يلا روح روح وغاد. يلا يلا لا اخرب يلا يلا روح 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 يلا. تمتد هذه الجنود من المنزل، الاختباء بسور المنازل وبأسوار المنازل وإطلاق الرصاص وقنابل الغاز على الشبان بشكل مباشر. بديش عليه. عالركبة بدها تردوش عليه. ولك خلص. بديش عليه. بدناش عليه. امسكوا. تردوش عليه. يلا روحوا فوق اطلعوا يلا. هي اللي كانت. اطلعوا تعالوا ادخلكم. مين اللي بده يجي؟ على وجهك. هذا طبعا هو لازم